Tout bien sûr. سلام سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا كامل لاباس عليكم، ان شاء الله تكونوا en forme، مهنيين فرحانين en bonne santé ان شاء الله. كما شفتوا حبيباتي القهوة نتاعي تاع اليوم راهي spéciale. راني خدمتها ب la mousse. عبالكم شحال نحب كي يكون الحليب في هذيك الرغوه، مالفا نخدمها ب l'appareil، mais اليوم راني عجزانه ما حبيتش نجبدها. هيا خلاص تعلمت هذيك الطريقة نتاع لاتاي. كما شفتوا حبيباتي كنت خدمت هذيك la mousse bien، عاود حطيت عليها bien sûr هذيك la poudre soit Chicorée ولا نيسكافي. كانوا قالوا لي بالك نيسكافي راهي مقطوعة، كنت حوست عليها ما لقيتش، mais ما على باليش لا كاين في جهات واحد اخرين. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا الزبدة اللي كنت خدمتها على هذيك حبيت نوريها لكم في الفيديو. Bien sûr كان مسيو جاب لي الحليب تاع البقرة، ايا نص شربته ونص عاودت روبته. صدقوني البنات جات واحد الزبدة بزاف هايلة. انا bien sûr كي نكون خارجه على بالي راح يكون la journée chargée بين برا والداخل، صافي الصباح كي نحب نوض نحب نشرب قهوة bien، surtout بالك ناكل les gâteaux، تلقاوني ندير شوكولا، ناكل ياغورت، هذا كامل باش تكون عندي شوية نتاع l'énergie. Surtout برا ما نحبش ناكل تاع برا، هكا كي نعاود ندخل داري ناكل ماكله نقية و bien sûr ماكله نتاع يديا. هنا حبيباتي واش نقول لكم، كنت ديت وليدي معايا، هبلني صراحة، surtout كي نخرج وحدي نحصل من داك هكا. كي نكون مع المسيو رانا نتعاونوا، mais كي نكون وحدي ما يخليني ندير والو. انا قلت هذيك هي نحط طوموبيل في lavage، وقدام lavage يعني كاين الحوانت اللي راني رايحة نقضي فيهم شغالاتي. هنا كنت هدرت لكم المرة اللي فاتت على الصالون، لاني رايحة ندير فيه شوية تغييرات ولا تعديلات. على هذيك راني نخرج، كان من داك هكا يخصوني هكا عفايس لاني رايحة نديرهم في الصالون. Bien sûr انا كنت شريت هاد les stores ولا كاين لاني تانيك لاني معلقات وتانيك ما كانش عاجبني، ما نكذبش عليكم. من داك نقول يعني كان غير كاين معايا هكا واحد يمد لي رايو. عبالكم كي تكونوا وحدكم des fois تتلف لكم، même كي تروحي تشري تحيري ما تلقايش روحك، des fois تخافي تشري حاجة وتندمي عليها. شوفوا حبيباتي سمحوا لي على الاضاءة راهي zéro، على بالي حاجة ما راهي تبان surtout في الصالون. انا نسيت باش نشعل الضوء ونسيت تانيك باش نطلع ال rideau، pourtant كان الحال شباب برا، كانت واحد السخانه. وكما قلت لكم حبيباتي انا صامته في الشريه، حاجة تعجبني c'est vrai، mais des fois كان نشريها نبدا نقول لا لا كيفاش تجي، نبدا نخير الا تجي assortie مع هادي الا ما تجيش. علاه نقول لكم من داك نكون وحدي نحير. هنا بالعاني صورت لكم هاد ال jardin اللي هو لتحت باش ما تزيدوش تقولوا لي على les plantes بالك يطيحوا على الناس، لا لا au contraire هنا كاين جنان يعني، وهذاك الجنان ما يدخلوهش الناس، en plus طريق ما تديش وتجيب، راكم شفتوها طريق مغلوقه. انا حبيباتي كيما تقول ماني المغزل والهضره. صافي انا حبيباتي حبيت نهضر معكم في واحد sujet، الفيديو هو يتعاود mais معليش كيما يقول لك اللي ما شراش يتفرج. انا حبيبتي حابة نهضر لكم على واحد ال youtubeurs اللي هي اميره عمر، على بالي كامل تعرفوها، يعني عندها محتوى شباب، محتوى هادف، mais معليش هاد اليامات راهي قاتلتنا بالاشهارات. انا ما نكذبش عليكم كنت نحب نشوفها، mais راكم تشوفوا ولينا نيفيتيو بزاف قنوات غير على جال الاشهارات، يعني خلاص راحت هذيك البنه نتاع بكري، تدخلي تشوفي هذاك الفيديو بالك يحمسوك يعطولك واحد الطاقة، mais دوكا au contraire ولاو كاع بالك القنوات يتشابهوا. صافي ملي تدخلي واحد 20 ولا ما باليش شحال من دقيقة وهما يورولك في les cocottes في les produits في ما عليناش. المهم اليوم ماشي sujet نتاع هذا النهار، انا برك حبيت نقول لها برك ربي يشفيك يا اختي، يعطيك الصحة، ان شاء الله طهوره. هذا واش نقدر نقول لك، يعني كانت دارت عملية الله اعلم، يعني راهم يقولوا تكميم المعدة كيما بزاف اللي داروها. كنت يعني شفت واحد التعليقات صدقوني بقيت مشوكية، دوخوني صراحة. يعني ما على باليش هي حطت story في الانستغرام وحطت في اليوتيوب. انا المهم ما يهمنيش كي حطت، بالك باش الناس تدعي لها. Mais même الناس هاجمت هاد story، والتصويره اللي حطتها كانت يعني مازالها تحت تاثير التخدير، يعني l'anesthésie. الناس اللي هاجموها قالوا لها يعني حتى المرض والتجريب به. Mais الحاجة اللي خلعتني انه الناس راهم يقولوا دات لهم دراهمهم. سبحان الله، واش راهو صاير؟ دوكا قلت لكم من المرة اللي فاتت، يعني حنا تهنينا من هذوك les voyous اللي يسرقوا لنا السيكان ويسرقوا لنا les portables، ولا دوكا les youtubeurs يسرقوا عيني عينك. انا نحير في قناة باش تدعم بنت بلادها بالدراهم، وعلاش غير دراهم اللي يقضيو؟ ما كاش الوجه. Normalement حنا نشوفوا الوجه بعضانا، هادي ترفد هادي، وش فيها كي نعاونو بعضانا؟ باطل يوم يدوم والو، دايم ربي سبحانه. حتى الشهرة يجي نهار وتخلص. سبحان الله، يعني تدو دراهم وما ديروش اشارات للقنوات. انا نمدلكم يعني فكرة البنات، اصحاب القنوات الجدد، اخدموا على المحتوى تاعكم وحدكم، ديري page في الفيسبوك، في الانستغرام، يعني اخدمي وحدك، انت اللي تطلعي المحتوى تاعك، ما تتكليش باش القنوات يطلعوا لك. وعلاش هما كيفاش طلعوا؟ اكيد رانا رايحين كامل نطلعوا بربي سبحانه. انا كانوا يكتبوا لي يقولوا لي تطلعي على القناة الكبيره، انا نقول لكم ربي هو الكبير. وكما قلت لكم من داك ندخل عند قنوات معروفين، ما نقولش كبار، الكبير ربي سبحانه، والكبير اللي يقيم روحه. انا هذا هو التفسير نتاعها عندي. هما كيفاش طلعوا؟ انا اعوذ بالله من كلمة انا، من داك ندخل عند مدام داداح، نحب نشوف لي كاش وصفه، نشوف les vidéos نتاعها القدم. يعني واحد الخطرة جاب لي ربي واحد الفيديو قديم نتاعها، لقيت واحد الاسماوات نتاع الرجال اللي دوك راهم des chefs، يعني الله يبارك، والله العظيم يحللوا في المتابعين تاع مدام داداح باش يدخلوا عندهم. ايه يعني الدنيا دوارة. ودوك راني نشوف قنوات اللي مساكن تاني كيحبوا الناس اللي تشوفهم باش يطلع المحتوى نتاعهم، يعني يبداو يحللوا في هذاك الشاف باش بالك يدعمهم، والله ما يقيمهم وما يكتب لهمش وما يحط لهمش même pas قلب. انا صرات لي يعني البنات، سمحوا لي، نهار فتحت قناة ودعمتني ام رسلان، يعني كتر خيرها، ما نكذبش عليكم ندمت اللي دعمتني. Parce que علاه ندمت؟ ماشي من حاجة ماشي مليحه، ندمت parce que كنت حابة نطلع المحتوى تاعي بيدي. صافي كي طلعتني هي وش من فايده؟ هذاك النهار طلع الفيديو على وجهها، اكيد جاوني المتتبعات نتاعها، السمانه ما كان والو، طار كلش، يعني راحوا les abonnés، راحت المشاهدات، même اليوتيوب ما قبليش كيفاش فيه في دقيقة جاني شحال من واحد على وجهها ومن بعد كلش راح. علاه قلت لكم اخدموا على المحتوى نتاعكم. اما لا من هذا المنبر نقول جميع وحده راهي تاكل في دراهم الاوليات، صفي ضميرك مع ربي ومع الانسان، وكل واحد راهو يسالك دراهم اتصلي معاهم ورجعي لهم امانتهم وطلبي سماح. الدنيا هذه ما كان والو، اليوم هنا وغدوه لهيك. انتي عندك محتوى هادف، محتوى مليح، ما لا خلي بلاصتك نقية وصفي ضميرك خير من كل مرة يشوهولك صورتك. يعني شوفوا وين لحقنا حتى في المرض ودعاو عليك، يعني ما رحموكش، والله دوخوني. يعني انتي راكي مريضه كي تزيدي تقراي تعليقات واش تحسي؟ وكان طلبتي السماح من البنات قبل ما ديري العملية، انا هذا هو رايي. وانتم البنات هي راهي بين يدين ربي، انتم ما تستشفاوش وما تدعيوش عليها، يعني الدعوة ماشي مليحة، راهي رايحة تولي عليكم. انا واش نقول من هذا المنبر؟ نقولها ربي يشافيك ان شاء الله وطهوره ان شاء الله. وحبيبتي انا تاني ان شاء الله كنت خفيفة عليكم، ما كنتش ثقيلة عليكم. دائما نقول لكم نحبكم في الله. اكيد راكم راح تستناوني في فيديو واحد اخر. نحيي ام امين، ام ناجب، نحيي كاع البنات كل وحده باسمها، نسيت اسماواتكم، من المرة الجاية ان شاء الله راح نكتب لكم كامل الاسماوات تاعكم ونحييكم ونقول لكم ربي يحفظكم وربي يجازيكم. راكم تدخلوا يعني تخلوا لي تعليقات اللي تزيد تحفزني اكثر واكثر. نقول لكم احبكم في الله، واكيد راني حنزيد نجيكم فيديو واحد اخر. سلام.